السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم هذا الكلاص فقط في الخلاط الكهربائي، يعني غنحضروه في الكاس المونينكس، ما غنحتاجوش الطراب الكهربائي. نزولا عن طلب بزاف ديال البنات اللي كانوا كيسولوني في الانستغرام واش نقدروا نحضروه في الكاس ديال المونينكس. داكشي اش قلت اليوم غنصوروا لكم في الخلاط. انا اول حاجه خديت الخلاط درت فيه نص ديال الحليب اللي كيكون يعني بدا كيجمد، كنحطوه في الثلاجه حتى كيبان لكم بدا يعني بدا كيجمد، كيخصو يكون بارد بزاف. ودرت عليه ساشي ديال موس شوكولا، اولا ممكن ديروا كلاص اولا شونتي اللي بغيتو. هنا غادي ندير واحد فلون ديال الشوكولات، يعني فلون صغير بدون سكر. صافي هنا غادي نخلط هاد المكونات مزيان هو تياخذ معنا الوقت بزاف اكثر من الطراب الكهربائي. في الكاس ديال المونيكس كياخذ لينا الوقت. وهنا من الاحسن قبل ما تصاوبوا الكلاص ديالكم كتحطوا هاد الكاس ديال المونيكس في الثلاجه، يعني كتحطوه باش كيبرد عاد كتبداو تخدموا فيه. هنا من بعد ما خلطنا كيف ما قلت لكم، يعني كتخلطوا واحد المده اللي طويله حتى كتحصلوا على هاد القوام. تيعقد لكم الكلاص على هاد الشكل. من بعد كتضيفوا جوج دانيت بذوق الشوكولا اللي هو اخر مكون. صافي كنضيفوا هاد جوج دانيت وكنعاودوا نخلطوا مزيان حتى يعني حتى كينسجم لينا داك الدانيت مع الكلاص ديالنا. وصافي من بعد كنديروا الخليط ديالنا في واحد المول، يعني الشكل اللي بغيتو نتوما. اول حاجه قبل كدهنوه بالزيت، المول ديالكم كدهنوه بالزيت وكتلبسوه بالسلوفان. ضروري البنات السلوفان، لانه السلوفان هو اللي كيعاونكم باش الا بغيتو ديموليو الكلاص ديالكم، يعني كيتحيد من المول بسرعه. شفتوا معايا كيفاش درت لي انا اختاريت نديرو في هذا المول هذا. كيف ما قلت لكم دهنته بالزيت ولصقت عليه البلاستيك، ومن بعد فاش درت الكلاص عاود تغطيته من الفوق ودخلته المجمد، خليته ليله كامله، يعني صيبته بحال اليوم في العشيه حتى الغد ليه عاد خرجته من الفريكو. شفتوا معايا هنايا من بعد لما يعني كيتحيد دغيا ما كتوحلوش معاه، وكتحيدوا داك السلوفان. وهنايا من الفوق انا زينت بالشكلاط، خلطته مع اللوز مهرمش، درتو هكا طبقه من الفوق. التزيين كيبقى اختياري، يعني كتزينوا باش ما بغيتو وبلي متوفر عندكم. وهنا درت خيوط ديال الكراميل، وتيكون هذا هو الشكل ديال الكلاص ديالنا. كيجي لذيذ بزاف، المذاق ديالو رائع، يعني بحال الكلاص اللي كناخذو على برا. شفتوا معايا كيفاش كيجي لذيذ بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوا هذا الكلاص ويعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.